راهم يروحوا لها؟ عديدة. مثلا؟ صح، كيما اعطيني taille ولا اعطيني taille. taille. اعطيني taille، هاك. taille ما عندناش. صفر. ما كاش. إيه، هذا هو، هذه مشكلتنا. taille راهم installé ينها، راه في سنوات يا صاحبي، وراه زارني، راه في سنة، يعني رئيس المدير العام راه زارني في سنتين، ها و engagé نا معاه، ولكن لحد الان ما كانش، voilà. حتى هنا ولا نروح لسيدي خطاب ولا نروح في اي بلاصه، اكيد ما شنو.